انا نفسي كل الناس تحبني. تعال، الكلمه دي لما تطلع من حد في الغالب بيكون الشخص ده كان محتاج حب اكتر وهو طفل، وللاسف لظروف عائليه او لضغوطات الحياه يعني الاهل ما بيدوش الحب الكافي للطفل او الطفله وهم صغيرين، فبالتالي الشخص ده بيكبر بيبقى people pleaser. يعني ايه؟ يعني نفسه الناس كلها تحبه. ليه؟ وبيبقى بيسبريد love everywhere، كل الناس حبايبي، دخل كل الناس بيته ويتكلم عن كل حاجه ليها علاقه بيه، يعرف صحابه دول على صحابه دول على مش عارف ايه. ليه؟ في نقص. ايه النقص؟ النقص ان هو بيحاول في العقل اللاواعي انه يعوض عدم الحب اللي هو ما اخدهوش وهو صغير من اهله، فبيعوض ده في الناس، وبعد كده يرجع يتصدم انه بيدي كتير قوي وان ريتيرن مفيش حاجه بترجع له. هنا بيبدا يفهم، بيبدا يبقى عنده وعي انه we have to stop، ومحتاجين بقى نحب نفسنا احنا، لان انا فعلا محتاج الحب ده من جوايا مش محتاجه من الناس، وان مش لازم الناس كلها تجمع على حبي، لان طبيعي ان انا عمري ما هرضي الناس كلها، وعمر ما الناس كلها هتحب ندى. ده الناس كلها بتحب ندى. طبيعي هيبقى في ناس بتحب ندى قوي وفي ناس بتكره ندى جدا. ده طبيعي. وابسط اكزامبل طبعا انا مع حفاظا للمقامات، رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام الناس ما اجمعوش عليه، ربنا الناس ما اجمعوش عليه. انت كبني ادم كعبد فقير عايز الناس تجمع عليك وعايز الناس كلها تحبك؟ definitely not، ده عمره ما هيحصل. الشخص اللي عنده المشكله دي محتاج انه يركز مع نفسه اكتر، محتاج يحب نفسه اكتر. ولو عايزين تعرفوا اكتر عن ازاي احب نفسي هتلاقوا البودكاست على اليوتيوب بتاعي يوجا وذ ندى عادل، هتلاقوا فيها بودكاست كتيره تقدروا انكم تطوروا من نفسكم فيها وتعرفوا اكتر عن نفسكم. ولو حبيتوا الكونتنت ده قولوا لي، اكتبوا لي في الكومنتس واعمل لكم حاجات ازيد، وبرضه ممكن تكتبوا لي في الكومنتس ايه الحاجات اللي انتوا عايزيني اتكلم عنها. اشوفكم الفيديو اللي جاي.